السلام عليكم. كثير منكم طلب مني وصفة البسكوت بالزبدة هذه، وأولكم حبيبة قلبي بنت أخوي. فأنا أهديها الفيديو اليوم، وإن شاء الله تعجبكم الوصفة. هذا البسكوت من أحلى وأخف أنواع البسكوت اللي ممكن تسوونها في البيت، كأنكم اشتريتوها من مخابز. وتكون كرامبلي تتفتت في اليد، لكن شوي طرية من جوا، تتاكل مع الشاي، تغمسونها في الشاي أو في القهوة. وأحلى ما في الموضوع إنها فقط بكوب وربع من الطحين. سويت منهم 30 إلى 35 ميني كوكيز. وطبعا لا تنسوني بالسبسكرايب وشير ولايك. ونبدأ أول حاجة بالزبدة. لازم تكون الزبدة بدرجة حرارة الغرفة، هذا جدا مهم في الكوكيز هذه، لأنها شوي راح تتعبكم إذا أنتوا ما خلتوها في درجة حرارة الغرفة. الكوكيز هذه مقاديرها جدا بسيطة وقليلة، لكن في هنا تكنيك بسيط لازم تنتبهوا له، اللي هو الزبدة لازم تنخلط وتنضرب إلين ما يبيض لونها، وإلين ما توصل لدرجة إنها تكون سهلة الدهن. والشيء الثاني إنه لازم ناخذ وقتنا في خلط المقادير مع بعض. أنا حطيت هنا باودر شوجر، أبغى ينخلط مع الزبدة كويس قبل ما أضيف المكونات الثانية. زي ما قلت مقاديرها سهلة، لكن طريقة عملها شوي يبغالها طولة بال وراحة. ممكن بعضكم يستغرب شوي من المقادير لما تقرونها، يعني ليش ربع كوب باودر شوجر وثلاث ملاعق زيادة؟ ليش مش ملعقتين أو أقل أو أكثر؟ أنا حاولت إني أوازن نسبة السكر وحلاوة الكوكيز، لأنها من حالاتها إنها يكون سكرها معتدل، يعني ما يكون حلاها زيادة زي الشوكولات شيب كوكيز. لا، هذه elegant كوكيز. أنا هنا ضفت صفار بيضة، مو بيضة كاملة. صفار البيضة راح يخلي هذول الكوكيز جدا هشين، كرامبلي، يتفتتوا، رهيبين. والطحين حطيته على دفعتين. هنا هذه نقطة مهمة جدا، إنه ننخل الطحين علشان to air it out، يعني ندخل فيه الهواء، فلما ينزل يكون خفيف على الكوكيز هذه. وتحطوه شوي شوي، وتخلطوه برضو نفس الشيء شوي شوي. أحاول إني أشوف درجة ليونة الزبدة هنا، هل هي سهلة والكوكيز صارت شوي طرية معاي، ولا لسه قاسية. وقاعدة هنا أختبر ال consistency of the dough with both السباتشولا والهاند ميكسر. يعني السباتشولا راح توريني قد إيش العجينة لينة معاي. إذا لسه كانت قاسية زي الحالة هذه، بعد ما أضفتي كل الطحين، زيدي من ملعقة كبيرة حليب إلى ملعقتين فقط. زيادة عن كذا راح يصعب عليكي تستخدميها في البايبنج باج. وأنا اليوم استخدمت البايبنج باج والتيب to pipe out الكوكيز. ممكن تستخدمي كوكي كاترز، الستامب، بس تحط العجينة في الثلاجة وبعدين تفرديها بين two parchment paper وتقطعيها بقطعات الكوكي كاترز. بس صراحة كذا أحلى بالبايبنج باج. وصلت هنا للمرحلة اللي أنا أبغاها. العجينة سهلة و easy to pipe out، بس ما تلصق باليد. واستخدمت البايبنج باج مع البايبنج تيب تري اللي هي ويلتون 4B وويلتون 2D. ممكن تستخدمي أي نوع تيب أنت عندك، بس يكون صغير علشان يطلع معاكي ميني كوكيز. ملاحظة جدا مهمة، الكوكيز هذول مش سهلين لما to pipe them out of the piping bag، يعني يبغالهم شوي قوة. تحصل معانا كلنا، لأن نوعية الكوكيز هذه هي من النوع اللي ثقيل. فاستخدمي كيسين two piping bags، كذا إذا واحد لا سمح الله مثلا انشق، يكون في الثاني وما تضيع عليك العجينة وتبدي من أول وجديد. بس برضو العجينة حلوة وسهل التعامل معها، بس يبغالكم تضغطوا شوي على البايبنج باج. وهنا طلع معي 30 إلى 35 ميني كوكيز. هذا العد بعد الكوكيز اللي أنا أكلتهم لأني نسيت أعد قبلها. تنخبز في فرن درجة حرارة 350 فahrenheit، ويكون في النص، في الرف النص.
10 إلى 14 دقيقة إلين ما تكون الكوكيز تبدأ تتحمر من الأطراف. إذا حبيت تكون الكوكيز كريسبي وبراونش من التوب، افتحي عليها الشواية مدة دقيقة، أو ممكن تخليها زي ما أنا خليت نصهم فاتح اللون لكن متحمرة من الأطراف ومن تحت، وهذا اللون من تحت ما يكون مرة غامق. الكوكيز طعمهم طعم الفانيلا و they're so cute، حجمهم مرة صغير في اليد، يعني تاكلوا بلقمة واحدة، وكريسبي from the edges لكن crumbly من داخل. إن شاء الله يعجبكم الفيديو اليوم، أشوفكم مرة ثانية على خير. أستودعتكم الله.